معانا غسالة تورنادو، مشكلتها ان هي بتعمل صوت في حلة الغسيل لما بتيجي تشتغل. زي ما احنا سامعين كده الغسالة هنا صوتها عالي. طيب. المشكلة دي هنشوف حلها ايه مع بعض. في البداية نحل المسمار بتاع الريشة ده. بعد لما حلينا المسمار بنرفع الريشة دي كده بتطلع معانا. بعد لما حلينا الريشة هنجرب الغسالة. الغسالة شغالة وصوتها تمام. طيب المشكلة كانت في ايه؟ لو نلاحظ هنا هنلاقي ان في هنا تطريز اهو. التطريز اللي في المجرى ده، التطريز ده بيحف في الريش في المكان ده كده، لان ده بينزل في التجويف بتاعه هنا كده، فطبعا بيحف في التطريز ده. هنشيل التطريز ده ونركب الريشه ونجرب تاني. بعد لما شلنا التطريز اللي كان موجود هنا في التجويف ده، نبتدي ان احنا نقفل الريشه بتاعتنا تاني. نربط المسمار تاني. ودي كانت الغسالة بعد لما خلصنا شغل فيها. وده كان فيديو النهارده. استنونا في فيديوهات تانية ان شاء الله. ما تنسوش تدعمونا كتير.